هو انت ازاي شغال ديجيتال او شغال في الديجيتال ماركتنج، عندك شركه وبتسوق اونلاين وما اشتغلش على جوجل؟ وما اقصدش هنا جوجل بالجزء الخاص بالاس اي او. الاس اي او مهم جدا طبعا بلا نقاش وحاجه رائعه جدا، ولكن انا ما اقصدش هنا الجزء الخاص بالاس اي او. انا اقصد هنا الاعلانات على جوجل. هي الناس اغلب اعتقاداتها عن جوجل ايه؟ ان هو جوجل سيرش بس جوجل فيه شريحتين، شريحه اللي بيدور عليك فتظهر له على جوجل سيرش، وشريحه بقى اللي انت عايز تروح له بالاهتمامات والاستهدافات، واللي بيبحث عن ايه واللي بيدور على ايه واللي مهتم بايه. اعلان اسمه بي ماكس او البرفورمانس ماكس، اعلان رائع جدا. ليه بقى؟ لان انت بتروح للعميل لما يدور عليك تظهر له في جوجل سيرش مثلا. بقى دخل موقع زي المصري يوم، اليوم، اي موقع رابط ادسنس يلاقيك. طب انت عندك مكان على ارض الواقع، عندك معرض وعايز جمهورك يجي لك المعرض او المكتب ده، مجرد ما يخش على جوجل ماب يلاقيك، يسيرش على حاجه يلاقيك. ربطت جوجل ميرشنت والعميل بتاعك بيسيرش على المنتج يلاقيك. طب انت عايز ايه تاني؟ اعلانات جوجل يا جماعه مختلفه تماما، وحرفيا والله العظيم الشركه اللي شغاله اونلاين وما اشتغلتش جوجل انت خسران كتير قوي، بغض النظر بقى انت محقق نجاحات على المنصه اللي انت بتشتغل عليها ولا لا. بس والله انت ما دقت حلاوه وجمال المبيعات اللي بتتم من خلال جوجل.